نكملو. توجور رانا في دي تيلي 1 اكزرسيس 3. عطانا اون فونكسيون ترانسفير جي دو بي إيكال ك سور بي بلس 1 أو كوب. السؤال الأول واش قالنا؟ On place ce système dans une boucle à retour unitaire. Déterminer la valeur de K qui assure le système en boucle fermée un dépassement limité à 10%. هذا السؤال الأول. طلب منا la valeur de K اللي تمدلنا un dépassement تاع 10%. دونك أنا l'expression تاع dépassement تساوي 100 في أسية ناقص بي في إكسي في جذر 1 ناقص سي مربع. واش نقدرو نستفيدو من هذه؟ نقدرو نخرجو منها الإكسي بدلالة الديباسمون، هذا من جهة. ومن جهة أخرى عندنا العبارة نتاع لا مارج دو فاز مش تساوي 100 ولا الكسي يساوي لا مارج دو فاز على 100. لا مارج دو فاز عندنا بالديجري. دونك نقدر نجبدو لا مارج دو فاز تساوي 100 في إكسي. جبدنا لا مارج دو فاز، نقدرو من لا مارج دو فاز نخرجو الأوميغا سي زيرو بدلالة لا مارج دو فاز. ومن لا مارج دو فاز نقدرو نخرجو الكا من العبارة تاع الموديل اللي يقول جي لأوميغا سي زيرو إيكالا 1. هذه الطريقة بكل بساطة. يعني من ديباسمون نخرجو لكسي، ومن لكسي نقدرو نخرجو لا مارج دو فاز، من لا مارج دو فاز نقدرو نخرجو الأوميغا سي زيرو، ومن الأوميغا سي زيرو نقدرو نخرجو كا. نبدو نخرجو لكسي. لكسي دونك عندنا 110 اللي هي القيمة تاع الديباسمون واش تساوي 100 في الأسية تاع ناقص بي في كسي في جذر 1 ناقص كسي مربع، يعني 0.1 يساوي أسية ناقص بي في كسي في جذر 1 ناقص كسي مربع. يعني كي ندخل اللوغاريتم على الطرفين تولي لوغاريتم تاع 0.1 واش يساوي ناقص بي في كسي لجذر 1 ناقص كسي مربع. اللوغاريتم تاع 0.1 واش يساوي ناقص 2.3 ويساوي ناقص بي في كسي على جذر 1 ناقص كسي مربع. راحت الناقص مع الناقص هنا هو تزايد، نربع الطرفين 2.3 مربع واش يساوي بي مربع في كسي مربع يعني 1 ناقص كسي مربع، يعني 2.3 مربع ناقص 2.3 مربع في كسي مربع. تحول هذيك للطرف الآخر تولي تساوي زائد بي مربع في كسي مربع، يعني راهو كسي واش يساوي جذر 2.3 مربع لا بي مربع زائد 2.3 مربع وتساوي. شوف قداش تساوي تقريبا 0.6، يعني كسي يساوي 0.6. من جهة أخرى واش عندنا لا مارج دو فاز على 100 ici aussi la marge de phase على 100
هذا يستلزم أنو لا مارج دو فاز تساوي 100 في إكسي. هذا يستلزم أنو لا مارج دو فاز نتاعنا راهي تساوي 160 درجة. 100 في 0.6 اللي هي 60 درجة. واضح صح. من جهة أخرى واش عندنا؟ عندنا لا مارج دو فاز واش تساوي بي زائد في لي أوميغا سي زيرو، يعني لا مارج دو فاز راح تساوي بي. هنا عندنا جي دو بي تساوي كا على بي زائد 3 مربع. هذا يستلزم أن لا فاز نتاعو تساوي ناقص 3 أرك طونجونت أوميغا سي زيرو على 3. كي نقول واش تساوي من جهة أخرى تساوي 60 اللي هي بي على 3. نحاولو نريقلوها، يعني ناقص 3 أرك طونجونت أوميغا سي زيرو على 3 واش يساوي. كي نحول بي على 3 للطرف الآخر تولينا هنا بي على 3 ناقص بي واش تساوي بي ناقص 3 بي على 3، يعني ناقص 2 بي على 3. يعني نضرب هذا في 3 وهذا على 3، دونك بي ناقص 3 ناقص 2 بي على 3 بالضبط. راحت هذا البلوس مع البلوس هنا، يعني ري أرك طونجونت أوميغا سي زيرو على 3 واش تساوي 2 بي على 9. هذا يستلزم أنو أوميغا سي زيرو على 3 واش يساوي كي ندخل الطونجونت على الطرفين طونجونت 2 بي على 9. هذا يستلزم أن الأوميغا سي زيرو واش تساوي 3 طونجونت 2 بي على 9، وتساوي نحسبوها بالراد. هذه القيمة هذه هي 2.5051 راد بار سكوند لأنها بلساسيون. دونك واش مازالتلنا الكا. عندنا جي لأوميغا سي زيرو يساوي 1. هذا يستلزم من العبارة هذا واش نقدر نقول الموديل هو كا على الجذر يروح مع التربيع، تقعد لنا هنا أوميغا سي زيرو مربع زائد 9 مربع، يعني كا على أوميغا سي زيرو مربع زائد 9 اللي هي 3 مربع يساوي 1. من هنا بكل بساطة نقدر نجبد كا تساوي أوميغا سي زيرو مربع زائد 9. نعوض الأوميغا بما يساويها، من هنا نحكي على 2.5 مربع زائد 9، يعني الكا راهي تساوي تقريبا 15.3. هذا السؤال الأول نتاع التمارين الثالث. نشوفو السؤال الثاني واش يقول. السؤال الثاني قالنا calculer alors l'erreur de position en boucle fermée. Donc l'erreur de position اللي هو xi de p مثلا نسموه واش يساوي par définition هو la limite تاع 1 moins h de p. و h de p واش هي la fonction transfert en boucle fermée نتاع السيستم. يعني بسي دو بي واش يساوي لما بي يروح للزيرو يساوي لا ليميت تاع 1 ناقص اش دو بي اون بوكل فيرمي هي كا على بي زائد 1 مكعب زائد كا.
زائد ك. هنا يبان لي راني غلطت في حاجة. وش هي الغلطة اللي درتها؟ هذه راهي مكعب، هذه مكعب ماشي مربع. يعني هنا راح تجينا الجذر التكعيبي للقيمة هذه. يعني رانا نحكي على الجذر التكعيبي، يعني هذايا جذر، يعني النتيجة هذه راهي غلطة. نعاودو نحسبوها. هنا كانت مكعب مكعب مكعب، دونك الكا واش راح تساوي؟ يعني النتيجة الصحيحة راهي 59 59.80 84. هذه هي النتيجة الصحيحة. صح. نرجعو للتمارين تاعنا. قلنا راح نكالكولو ليرور دو بوزيسيون لما بي يؤول إلى الزيرو. دونك كي بي يؤول للزيرو واش راح تولينا؟ هذيا تولينا ليرور دو بوزيسيون واش يساوي؟ هذه راحت بالزيرو، ولنا يساوينا 1 ناقص ك على 1 زائد ك. والكا هاي عندنا القيمة متاعو، يعني واش يساوي؟ يساوي 1 ناقص 59 59.80 على 1 زائد 59.80 يعني ليرور دو بوزيسيون واش يساوي؟ راح يساوي 0.066. يعني راني نحكي على بالبرسنتاج، نقول 1.65 تقريبا. هذا هو ليرور دو بوزيسيون. نروحو للسؤال الثاني. قلنا déterminer l'expression de correcteur C de P qu'il faut introduire dans la chaîne directe pour maintenir cette limitation de dépassement, tout en limitant l'erreur statique à 20%. بمعنى انه شو هو الكوريكتور اللي لازم نخيروه بحيث انه يحقق لنا زوج شروط. الشرط الاول انه الديباسمون يكون يساوي او اقل من 10%، والشرط الثاني انه ليرور دو بوزيسيون يكون اقل من او يساوي 20%. دونك وش هو الكوريكتور اللي راح نستعملوه؟ راح نستعملو ان كوريكتور اروتار دو فاز. هذا الكوريكتور تاعنا العبارة متاعو سي دو بي، وهذا السيستم تاعنا اللي هو ك على بي زائد 1 كله مكعب على السي دو بي. وش هي العبارة تاعو؟ السي دو بي راح يكون بالشكل هذا، راح يكون أ في 1 زائد تي بي على 1 زائد أ تي بي. عنده دو بارامتر غادي ديتيرميني اللي هما تي واللي هي الأ. الكا اللي تحقق لنا شرط نتاع 10% ان ديباسمون تاع 10% حسبناها في التمارين اللي قبلو وقداش لقيناها. لقيناها 59.84. دونك واش مازالتلنا؟ مازالتلنا الأ و تي. كي نحسب السيستم اون بوكل اوفيرت، خلينا نسميه جي بريم دو بي مثلا، يساوي سي دو بي مضروبة في جي دو بي. واش تساوي؟ واش يساوي؟ خليه نقولو نحنا، خليه نقولو أ في كا، أ في كا في 1 زائد
تي بي على بي زائد واحد كل مكعب فاش مضروبة بي واحد زائد أ تي بي. كيفاش راح نحسبوها الأ هذه؟ خلينا نعتبرها مثلا، خلينا نسموها كا بريم مثلا. دونك واش عندنا كا بريم واش يساوي أ في كا. السؤال المطروح هنا واش هي القيمة نتاع الكا بريم باش نحققو الشرط الثاني. الشرط الثاني اللي هو يقول بلي ليرور دو بوزيسيون تساوي 20%، معناها نحكي على 0.2. دونك واش عندنا القانون واش يقول؟ ليرور دو بوزيسيون تساوي لا ليميت تاع واحد ناقص اش دو بي لما بي يؤول الى 0. واش راح يساوي؟ كي نحط هذيا بالكا راح يخرج لنا واحد ناقص كيما حسبناها في السؤال اللي قبله على كا بريم على واحد زائد كا. يعني نضرب ليرور دو بوزيسيون واش يساوي نوحد المقامات تروح الكا مع الكا تقعد لنا هنا كا بريم زائد واحد ناقص كا بريم على واحد زائد كا بريم. هذا راحت مع هذا جات لنا واحد على واحد زائد كا بريم. دونك ليرور دو بوزيسيون واش يساوي واحد على واحد زائد كا بريم. ليرور دو بوزيسيون مدهولنا اللي حابو 0.2. من هذه نقدر نخرج كا بريم. دونك 0.2 في كا بريم زائد 0.2 تساوي واحد. هذا يستلزم انه كا بريم يساوي واحد ناقص 0.2 اللي هي 0.8 تقسيم 0.2. هذا يستلزم انه الكا بريم واش تساوي الكا بريم راهي تساوي 4. يعني راهي الأ كا بريم تاعنا اللي تساوي 4 وتساوي كما حطيناها هنا هي الكا بريم هي أ في كا، هي أ في الكا. والكا هنا حسبناه في السؤال اللي قبله قلنا بلي راهو 59.84. من هذه نقدر نجبدو الأ ونقولو الأ راهي تساوي 4 على 59.84. راهي الأ راهي واش تساوي، يعني راهي الأ راهي واش لقيناها النتيجة هي 0.668. هذا تقريبا الأ. نزل لنا التي. كيفاش راح نحسبوها؟ تي هي تختار على حسب الأوميغا سي زيرو، بحيث انها تكون الأوميغا سي زيرو أقل بكثير من واحد على التي. هنا الأوميغا سي زيرو حسبناه في السؤال اللي قبله هي 2.51. نقدروا نخيروه على سبيل المثال 10. واضح؟ دونك في الاخر خلاص واش راح نلقو؟ راني نحط التي تساوي 10 مثلا سكوند، والأ لقيناها 0.068. هذا يستلزم انو السي دو بي تاعنا نعوض كل حاجة بما يساويها. سي دو بي شو يساوي 0.668 مضروبة بي واحد زائد 10 بي على واحد زائد الأ في التي. دونك راح تخرج لنا 0.668 مش مضروبة في البي. وهذا هو السؤال الثاني. هذه هي العبارة نتاع سي دو بي بكل بساطة. وبالشكل هذا نكونوا كملنا التمارين الثالث نتاع السيري الثانية.